خلي ليا يعني درهم. لا مريم عندي الدري معاق سد عليه في الدار، ما كنتش مع محمد السادس، ما عنديش منه. يعني جيتي قاش. التعليم 70 برنامج ديال الاصلاح تخريبي، تدخلوا الكلمات ديال الجودة وديال شي جوده ما كاينه. اليوم التفاهة، اليوم كيحاولوا يعطيو للشباب المغربي دبلومات. كنقولوا بان المغاربة ما بقاوش formés، ولاو déformés، لانه ما بغاوش الناس تقرا، كيخافوا من l'intelligentsia، كيخافوا من المثقفين، ما بغاوش يكونوا، وكيضحكوا على الدراري. وبدات هذا الشيء ديال التجزيء، وكنقريو شوية اليوم وشوية غدا. المناصب ديال الاساتذة الباحثين ما كنخلفوهمش، وثانيا كنجريو على الاطباء ديالنا والمهندسين ديالنا، ما كنعتبروهمش، ما كنخلصوهمش مزيان. الباحثين الكبار في la NASA مشاو وخلاو البلاد، وحنا محتاجين. هذا نزيف ما يمكنش نسكتوا عليه. ماشي بعد غدا، غدا غادي تكون مجموعات ترابيه صحية في 12 جهة المغرب، وغيتم حل les CHU، غيتحلوا، مكتوبة في القانون اللي عطاونا باش ندرسوه، وما غيبقى والو الخواص. وقال لك 11 مليون ديال داك الناس ديال الراميد غندخلوهم labo، و11 مليون ديال الحرفيين ندخلوهم، واللي بقى تا هو غادي ندخلوه. وهنا غادي تشوفوا بان اللي غادي يوصل للصحة في المغرب هو اللي عنده باش يضرب على جيبه، اما الفقراء ليهم الله. هادشي اللي كاين. ما عنديش، والله العظيم، ولكن عندي رمادية، ما عنديش، لا حل ليا، ما عندي درهم، ما عنديش لا حل ليا، ما عنديش. واش؟ شنو هو المشكل ديالك باش الناس يعرفوا؟ المشكل ما عنديش، عندي بيت واحد وكاريه، عندي ستة نفوس، خليهم في المريم. عندي الدري معاق سد عليه في الدار، ما كنتش مع محمد السادس، ما عنديش منه. يعني جيتي قايشه راسك ما مقيداش؟ ما مقيداش. قال لي هما ما دفعوا لي la photocopie، قال لي ما مقيداش، سيري التعاون الوطني. مشيت هنا جبت هاد الورقه، قال لي سيري التعاون الوطني. ملي مشيت عندهم قال لي خصي سيري عند المقدم ديالك، وسولته دابا قال لي سيري عاوتاني رجعي، فغادي نرجع، ما عنديش. هذا هو الجد ديالي. يعني كما قلتي لينا انك عندك السيد مشدود. آه، عندي ولدي مشدود. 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 وعندك ولد معاق. عندي معاق، وعندي خمسة ثلاثة.